الكهرباء، طيبوهم على 150 حتى ل 160 درجه، يعني على حسب الفرن ديالكم. الا كان سخون بزاف نقصوا الدرجه، والا كان هذا الغاز مجهد ولا شي حاجة نقصوا له وفتحوا له الباب شوية هكا ديال الباب ديال الفرن باش ما يسخنش بزاف، وخليوه يطيب على المهل من التحت ومن الفوق وجبدوه. طاب لي بحال هكا كيف كتشوفوا، تحمر ليا من التحت ومن الفوق. غادي ندير له واحد البلاستيك نغطي به هكا ونغطيه بشي منديل ونخليه. انا خليته ليلة كاملة حتى الغد لي ان شاء الله ونقطعو. الا كنتم مزروبين يعني خليه واحد 4 سوايع ولا 5 سوايع وصافي وقطعوه. تشوفوا بانه برد صافي قطعوه. كتشوفوا انا قطعته بحال هكا. خص ضروري يكون السكين يكون ماضي، جيبوا هذاك السكين العادي ديال الحادة.